تستمر الأشغال على إعادة تشييد مركب الأمير مولاي عبد الله بالرباط بعدما تم إزالة البناية الرياضية القديمة عبر هدم جميع المرافق قبل انطلاق عملية البناء التي ستمتد لأشهر قبل إتمام العمل والخروج بالصرح المرتقب. وتعرف المغاربة على التصميم المرتقب للمركب الذي سيظهر بحلة عالمية، كما سيتسع إلى 65 ألف متفرج في سعة أعلى من السابقة التي كانت في حدود 45 ألف متفرج، وإلى جانب التصميم العصري المتمثل في تغطية جميع المدرجات. سيتوفر المركب على موقف سيارة شمالي بطابقين تحت أرضيين بسعة 3300 سيارة، إلى جانب موقف تحت أرضي جنوبي بسعة 1900 سيارة، ومعرض ضمن خطط تحدية في المجمع. وتقدر تكلفة هذا المشروع العام ب30 مليون درهم، كما سيتم تغيير دخول الملعب بالنسبة للقادمين من الدار البيضاء عبر طريق السيار، وذلك بتخصيص مدخل مباشر إلى المركب، إضافة إلى ربط الملعب بشبكة ترامواي. يأتي هذا المشروع ضمن خطط شاملة لتحديث المجمع الرياضي مولاي عبد الله المدرجة في قانون المالية لعام 2022 بمبلغ إجمالي قدره 220 مليون درهم. وقد تم بالفعل منح عقود لأمن الملعب وأنظمة المراقبة بالفيديو، فضلا عن إعادة تهيئة المرافق الصحية والمقاصف. وانطلقت الأشغال على بعض الملاعب، وينتظر أن تشمل أخرى، وذلك في إطار استعداد المغرب لقادم الاستحقاقات المقبلة على المستويين القاري والعالمي، وخاصة بعد النجاح لاستضافة كأس العالم 2030 بشراكة مع أسبانيا والبرتغال. بعض المعلومات عن المركب الرياضي مولاي عبد الله منذ افتتاحه. تم افتتاح المجمع الرياضي مولاي عبد الله رسميا في عام 1983، ويقع في جنوب غرب مدينة الرباط بالقرب من الطريق الدائري. يتألف المجمع من ملعب كرة قدم وقاعة رياضية متعددة الاستخدامات تتسع ل10,000 مقعد، بالإضافة إلى حوض سباحة أولمبي وصالة للألعاب الرياضية. في عام 2000 خضع الملعب لتجديدات كبيرة شملت تركيب مقاعد جديدة. وفي عام 2014 شهد المجمع تجديدات واسعة النطاق بعد كأس العالم للأندية في 2014، والتي شملت تحديث غرف تبديل الملابس ومرافق الإعلام، تركيب 80 بوابة إلكترونية للدخول إلى الملعب، تغيير المقاعد، وأخيرا تركيب عشب جديد. كان الملعب جزءا من ملف ترشيح المغرب لاستضافة كأس العالم لكرة القدم في عامي 2006 و2010، وقد استضاف بالفعل كأس الأمم الإفريقية في عام 1988. تم اختيار الملعب أيضا لاستضافة مباريات كأس الأمم الإفريقية للسيدات في عام 2022. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب والمشاركة مع أصدقائك. شكرا لكم.